سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إرسات بتحكم كبرات تخطتلتنا نلومي تشعة تلكاتيت كل تشحن إسران شدشن زدالنا لكم حاس أرس زيناتات سبورت كقربيو سنة مكتتال بريزيدنت فيدريشن كوعسو أجري إيرترا باولوس ولد هايمانوت حدش بريزيدنت سيكافا كوينو تماريتو سيكافا حدش فتامي أكل أب زمرت أتلو بريزيدنت هاجراو فيدريشن كوعسو أجري إيرترا أتو باولوس ولد هايمانوت حدش بريزيدنت بيت مخري معبر كوعسو أجري مبرقن ما أكلين أفريقيا سيكافا كوينو تماريتو أتو باولوس نزمت 4 عمتاتيو بريزيدنت زي نكوعسو أجري زوبانا ما أكل جيرو زمرح بيت تحفت كمرحوم خانو تقاليتو أتو باولوس ولد هايمانوت أبتي زوبا كوعسو أجري نمسوقام فاينانساو تحتاتنت كنعنان عقمي سرحتنياتات نمعباي كسرح مخانو قالاتيو بينيام جرماي تعواتي قطاليا ماليا فولتا كومونيستا فالنسيا كتشن إسرانشلشون كوينو أب حمشاي مدرخن ناي موداتان فولتا كومونيستا فالنسيا اسبانيا كتشن إسرانشلشون اسبانياوي تقاداماي راول غارشيان تعويتو إيرتراو تقاداماي بينيام جرماي مبل 7 شعتن ترتاحيزو دحر مودو ب30 شوعتن نطبي تعواتي قطاليا ماليا تشلامي كوينو نحدث غانتو ASN أب قداماي وددرو كبرا غواناطيفوا غانتا ASN أبنا إكس قصا 2026 بعوت مقدي جميرنا يالنا كتبل حقوسا قليصا بلجيماوي تقداماي ريمكو إيفانوبول ون نحدث غانتو ريد بول بورا هانس غرو بجامالي عمتيلا فولتا كومونيستا فالنسيا نمبل 7 جيزيو تسلاسيلو نيمار جونيور نبرازيل أوانج عالم كتشن إسران شدشن كوكل انت زي تماريتو سانو كسك المخانو حبيرو نيمار أوانج عالم مستعفن وانج عالم معواتن أب كعس أجري يسترافوا انكو تصفى مخانو قليسو أب وانج عالم نمستعف كل زكالني يتعرى لخو بزعبها كالك حسب يدلنيلو نيمار قدم حجي أسلت أني نبر كلاب ريال مدريد كارلو أنشيلوتي كمرص تسفى زلو كوينو ازي بسانكي تدغاغم مسبرتي كاب ميدا زرحق زلو اب مرጫ ተጻወቲ ኣብ ጽቡቕ ቀመናን ካብ መስበርቲ ነፃ እንተኾይኑ ናይ ምምራጽ ተኽእሎ ከም ዘለዎ ገሊጹ ዋንጫ ዓለም ኣብ ወርሒ ሰነዩ ክጅምር ብራዚል ድማ 5 ግዜ ዋንጫ ዓለም ብምልዓል ክብረ ወሰን ሒዛላ ላሚነ ያማል ገና ወዲ 19 ዓመት ከይመልአ ኣብ ላሊጋ እስጳኛ 24 ሾተታት ብምዝጋብ ካብ 5 ዓበይቲ ሊጋት ኤውሮጳ ታሪኽ ሰሪሑ ብክሊያን ምባፔ ተታሒዙ ዝጸንሐ 23 ሾተታት ክብረ ወሰን ኣመሓይሽዎ ላሚነ ያማል ኣብ ዝሓለፈ 5 ግጥማት ኣብ ልዕሊ ሪያል ኦቪዲዮ ኮፐንሃገን ኤልቼ ኣልባሴተን ማርሎካን ሾቶ ኣመዝጊቡ اسبانيويت كلاب برشلونة اب كرمتين ارجنتينا وتخلخلاي كلاب مانشستر يونايتد ليساندرو مارتينيز ناب مسرعه كصمبرو كمتدالي غليصا ليساندرو مارتينيز كاب مغداتي ناصا اب زخونلو اوان كلاب مانشستر يونايتد معركه نداي وساني تصاوتاي مخانو يونايتد تمزغبو زلا وصيت مرأي طراي اخوليو كلاب ليفربول اب كرمتين تخلخلاي كلاب نيوكاسل يونايتد 7 بوتمان متكاتا ابراهيم كوناتا كخونا بمحساب كتسغاغرو دليت كمزلوا تغليصو بوتمان حدا بترغاغامي مسبرت زلو بقعت كاري زي كاله تصاوتايو جوفينتس بوزحات كلابات كهدن صنحه كينان يلدز كساب 2030 زصنحو حدش وعلا فريماتو ودو نقدم حجه تصاوتاي كلاب ارسنال نبر ايمانويل اوبيه زهونه ماتياس اوبيه مس كلاب تشيلسي بروفيشنال وعل كاتيمو نايز سومون بريمير ليج زخبدن زعبين قدم ليفربول مانشستر سيتي بعوت سيتي كلتا بحدا معلب كان ترخبه مودات دقيق تاصوتا دراماوي فصاميتات ترايلو وساني دانياون يكاتعلو كساب 74 دقيق معرز نبره اذن كلتا كلابات ليفربول ببلستيك لعمصاتي شوتو سبوزلاي حدا بزيرو مريحه سيتي ببرناندو سيلفا شوتو امبل 84 دقيق تمعراريا أبزبا خانة ساعات مبل 93 دقيق سيتي بفتصم قلع هالاند كلتا بحدا مريحة سيتي مبل 113 دقيق دقيمة بهالاند زمزقبتا شوتو بدانياتي علت كريغ باوسن تسريزا سبوز لايدما بغيح كارد تسنابيتو زفت أما كتعب قيسلو سيتي دحر معواتا دحري شحن 937 نفلما أوان أب حدا وددر عامت أب لعلي ليفربول بغلت تقريبا معوات تاريخ سنيدا
دحرتي مانشستر سيتي اب لعل ليفربول اب انفيلد كلتا بحدا استعوتتلو قطم اتا ناي عوض شوتو زمزغبه ايرلين هالاند بزعباتي درامان صوتان زلوو ولقاوي سمعيتن بግልጽ ተዛሪቡ هالاند بفلاي بزعباتا اب توسخيت ساعات استوهبت ፍጹም ቅልዓን ዴሞኒክ ስቦዝላይ ቀይሕ ካርድን ተዛሪቡ هالاند بزعባ اب موداታ دقيق እቲ ጾታ ዝነበረ አካታ ውሳነ ከዛረብን ከሎ ዳኛ ቀይሕ ካርድ ዘይኮነ ልቦና ዝተመልኦ ውሳነ ክጥቀም ነይርዎ ብቕንዕና ከዛረብ እንተኾይነ ቸርኪ መጀመርያ ኩዕሶን ተዝህበን ነይሩ ሾቶ ከመዝግብ መኻልኩ ነይረ ካልኣይ ንሱ ሲሒቡኒ ኣነ ሲሒበዮሞ እታ ሾቶ ተመዝጊባ ስለዚ እታ ሾቶ ክጸድቕ ነይርዋ እምበር ቀይሕ ካርድ ክወሃቦ ኣይነበሮን ኢሉ ዳኛ ሕግታት ክኽተል ከም ዘለዎ ፈልጤ ስቦዝላይ ግን ካብ ናይ ሓደ ጸወታ ንላዕሊ ከይቅጻዕ ተስፋ ይገብር ኢሉ ቅድሚ ሕጂ ኣብ አንፊልድ ሾቶ ኣመዝጊባ ይፈልጥኒ ሾቶ መመዝጋበይ ጽቡቕ ስምዒት ተሰሚዕነሎ ኢሉ هالاند زمزغبا شوتو ابز عامت سپورت نمانچستر سيتي او ውድድር ዋንጫ ዓቢ ተስፋ ሂባታ ሲቲ 3 ነጥቢ ካብ ኣገዳስ ጸወታ ምሕፋሳ ምስ ኣርሰናል ዘለዋ ነጥቢ ናብ 6 ነጥቢ ኣውሪዳቶ ውድድር ዋንጫ ፕሪሚየር ሊግ ዓዲ እንግሊዝ ኣብ መንጎ ኣርሰናልን ሲቲን ምዃኑ ድማ የመላኽት ኣብ ቀጻሊ ታሪፉ ዘሎ 13 ጸወታታት እቲ ሊግ ዝሓሸ ውጽኢት ዘመዝገበት ክለብ ተዓዋቲት እቲ ሊግ ክትከውንያ ክሪስታል ፓላስ ድሕሪ 2 ወርሒ ናብ ዓወት ተመሊሳ ፓላስ ተማሊ ንክለብ ብራይተን እታእኮ ሾቶ ኢስማኤል አሳሪዮ ኣመዝጊብዋ ሳር 10 ሾቶታት በመዝጋብ ልክዕ ከም ጂን ፊሊፕ ማቴታ ብ10 ሾቶታት ብዝሒ ሾቶ ኣብታ ክለብ ይመርሕ مبل 26 سمون ግጥማት ፕሪሚየር ሊግ ዓዲ እንግሊዝ ካብ ጽባሕ ሰሉስ ክሳብ ሓሙስ ብ10 ጸወታታት ክቕጽልዮ ሰሉስ 10 ለካቲት ዌስት ሃም አንጻር ማንቸስተር ዩናይትድ ቸልሲ አንጻር ሊድስ ቶተንሃም አንጻር ኒውካስል ኤቨርተን አንጻር ቦርንማውዝ ረቡዕ 11 ለካቲት ማንቸስተር ሲቲ አንጻር ፉልሃም ሰንደርላንድ አንጻር ሊቨርፑል አስቶን ቪላ አንጻር ብራይተን ኖቲንግሃም ፎሬስት አንጻር ወልቭስ ክሪስታል ፓላስ አንጻር በርንሌይ ሓሙስ 12 ለካቲት ድማ አርሰናል አንጻር ብሬንትፎርድ ክራኸባየን ريال مدريد بمعواتا مس بارسلونا زلوا نطبي افلالاي اصيباتو نا فالنسيا تغعيزا صوتا زكايدد ريال مدريد اسبانيوي تخلاخلاي الفارو كاريراسن كليان مبابن بزمزغبون كلتا شوتات تحجيزا 2-0 تعويتا 3 نطبي رخيبا مس بارسلونا زلوا نطبي افلالاي ناب حدا اوريداتو مبل 23 شوتو لا ليغا اسبانيا امزغيبو مبابا اب شدشه تخاتاتال ግጥም شوتو امزغيبو بارسلونا ب58 نطبي تمرح ريال مدريد ب57 تسعبا تمالي أميدا بريال بيتس بشوتو أنتوني حدا ب0 ساعات أتلتيكو مدريد ما كاب مرحيت ب10 سنوات بتحيتا ساسيتو كوينات سعبان حاموس 10 لكاتيت أب كوبا ديل راي أتلتيكو أنصار برشلونة كالرخبايان خبركم تخطتلتنا للومي سدلنا حاصرت زينات سبورت ابز تزازيملو بخالت حستوك سامن رخب سلام